يابا يابا، انت مو مسوي رجيم؟ رجيم. هسه. سلم صخوم. السلام عليكم. يا ود الدبان علي. لك هذا شنو؟ ما تضحك. لا والله ضحك. السلام عليكم، شلونكم؟ وياي ضلعي واخويا امين حسين من قناة انجلز ستيشن. يا عمري، لابسين شفقة موني. انا شوفنا مالتك الشفقة. المهم، فاليوم شنو مسوي شعرك اليوم؟ عراق موديلز. عراق موديلز، I like this. ترى موضوع بكاتشب، موضوع بمايونيز، هذا موضوع ترى مو مشوق. مثل ما لاحظتوا موضوع راح كلش مو نسوي مشوق. تحدي الضحك، ال try not to laugh challenge، واللي يضحك يضرب shot mix. يضرب؟ بين لا. امين يابا، منتبهين علي. انا شوي فطير، بس هذا الاخ يسموه الما يضحك، فراح اعاني بهذا التحدي. يعني عفت الناس كلها، عفت احمد، ردت اصور تحدي الضحك ويا هذا. أو اكو شغله الاخ ما تعرفها عني، انه انا اي واحد إنه اصور أنت فيطي؟ لا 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 لا. ادري بيك. اي واحد اصور وياه مقطع تاكله. انا حاولت اخدرك. Wait, what? Wait, what? خدر رجلك. Bill Cosby up in this bitch. خلنا نبدي بالتحدي. Let's go. سويت. يا عمري. على البرجاني ضغط. 3 2 1، let's go. I've been stuttering since I was 4. It's had a positive and a negative impact on my life. If he's not the world's worst stutterer, then ماكو شيء. 27-year-old Eric May comes close. Every new syllable could set off a stuttering شفت spasm. وجهه؟ لا كل شيء وجهك شلون ما ضحكت على الفيديو، شفت وجهه ضحكت، لا كل شيء. طلعت الضحكه بعيون. لا كل شيء. Okay، فراح ابدي اول shot انا. بالعافيه حبيبي. يعافيك حبيبي. نخلط القليل من المايونيز. ما ينزل يا ابني، ما ما ينزل. زلم ما بيكم خير. شوية شوية coffee، ابو حوض الغبي قد حاط. حسبي الله ونعم الوكيل. منظر مقرف. والله تتكرافك ان شاء الله. خاشوقه جايب؟ No need, bitch. I take it like a man. نحط عليه مي. ها؟ ايه، هذا مشكل جراحه؟ لك لا تلعب نفسي. بيجي يستعجل. لا لا لا. بيش. لا يلا، I be fucking man, bitch. انا رجال، انا بطل، انا بطل. لا. ولا يلعن ام وجهك. إيه. خرب يومك. مو ضحكني كان بلعته. باع الموز. Oh my God، الموز الموز. ف Let's go. ننتقل للفيديو الثاني. 3 2 1. ماكو شيء. Here's Will coming down the spine of the hill. I'm on a log. There he goes, gonna get some air. Here, are you okay? I'm dying. Help me. Body powder that you can spray? ماكسي مو ماكسي. What could be next? Skin. I nurture my skin. My God. Do the gold bond. My God. I nurture my skin. Foot powder. No, tell me. ISIS, if you come to New York City and you try to blow anything up, I'm coming for you. Ya ISIS niggas, fuck ya ISIS niggas. We from New York. I'm from Brooklyn. Fuck ISIS. You killed my boy Biggie. المرجاني. شوف، ما عليك، شوف. عن باقي الفيديوهات، هذا الفيديو اجى الوقت المناسب حتى اسويه واذكر عدة امور. الشغلة الاولى، احب اشكركم انه وصلنا 10,000 مشترك. بفضلكم قدرنا نوصل هذا الرقم. اشكركم من سوى like، subscribe، كتب لي comment في الفيديو، share الفيديو. اشكركم جزيل فوق الشكر. عنده بوكلي. الشغلة الثانية، سويت حساب على عنده تويتر. بوكلي، يا الله. وش الاشياء اللي ممكن توجهها للجمهور عن يبطلوها؟ يا اخي، انا اريد اناشد اليوم، انا اليوم اريد اناشد يا اخوان. انا نفس الحلقة اقول لكم اشتركوا، ما تشتركون ليش؟ ما تشتركون ليش؟ رحمة ربكم. لا اطفال، انا هذا اللي يضوجني. انا انزل حلقة واتعب بيها 9 ساعات، يقول لي تعبني هذا رحمه ربك يا اشوفك. لا. انا overreacting. لا، الثالث، انا اقول له اشتركوا لكم، اشتركوا يا معودين، سووا share للحلقه، ما يسوي. يا اخي انت مو ذهبي، مو ذهبي، كل يومين كل يعلق، رحمه ربك يعلقوا. لا، واهم شيء التعليقات، تجعل اشوفها كلها اول اول. ادري يا اول اول، رحمه ربكم يا الاول انقاذوا تهم رحمه والدك وخر مايكك. الله اكبر عليك، الله اكبر عليك خطير. وانتم الله اكبر عليكم، اشتركوا بالقناه. بس اهم شيء لا تنسون تشتركون بالقناة وتشوفون الفيديوهات. Fuck you احمد على فيديو ناقص، fuck you. اليوم حبيت اقدم قناة صديقي واخوي هايبرد كيلر. هذا الشيء صراحة انا ما اسوي لاي احد، ولكن يعني قاعد اتابع القناة مالته وشفت يعني ما شاء الله فيديوهاته كلش قوية، يعني اقوى من بعض القنوات اللي بيها تقريبا 700 800، وهي يعني القنوات ضعيفة. Go fuck yourself. هسه next level. تعرفون يعني شنو next level؟ Voy a la playa, había subido la marea. My God, my God، ما يصير، ما احنا. Y la encontré porque estaba la paellera agarrada entre las piedras de Chipiona, del faro. Y cuando entro en el restaurante me ve el cocinero con una paellera y adentro la vende paella. ما احنا ما يصير تدفع عليه. You can stop at five or six stores or just one. I don't need friends, they disappoint me. Today's secret ingredient is ثلاثة. يذكرني بالاسبوع مالتي اول البارحة. استغفر الله العظيم، خلنا ثلاثة، اثنين، واحد. I feel violated. Let's go shopping. When? about tomorrow? ماكو شيء. Tomorrow? Sorry, I can't. شنو، ايش بيك امين؟ Then how about this Sunday? No problem. بعدني بكم قول عقلي. طيب. بيجي. ها. بيجي يا بيجي. ها. تريدني اضحك على ذول الفقراء؟ لا. انت ليه انطاق؟ الله انطاك تضحك على ذول الناس الفقراء؟ So apparently I've been bitten by a bug. I can't see it myself. I feel fine. ماكو شيء، clear. Doctor's overreacting over nothing, if you ask me. Bollocks. This is a يمه، ايش بها؟ منو؟ منو بالباب؟ خلصنا. زين، ليش ما ضحكت بداخل الفيديو قبل لفك؟ Oh my God، طبعا اللعبان نفس اللي هنا اذا تشوفه، بس لعيونك راح اشرب. اه والله، ها هنا بهاي. لا، هذا بالميزو. هذا هو mix بين جيبه جيبه. همين هذا تعطيه. ايه. Oh my God، صدق تحكي من؟ ما يتحط فوقه؟ طبعا. ها، طبعا. احس راح يصير انفجار. لك وين خفتك على عفوا. صار حليب حليب بنكهة الطماطة. انا عودت منه، انا عودت، اتذكر الطعم بعقلي. What the fuck، ما احس ما، oh shit، اصبر اصبر. صدق شنو؟ Oh my God، بيزي، ها ولد بعد. مشكلة والله. صحتكم. كافي كافي، قلت لك ما ينبلع، ما ينبلع يا ولد، قلت لك ما ينبلع، ما ينبلع والله. تنسون تطقونا ب like، تعليق و share، ونشوفكم ان شاء الله على خير. See you. وعلى السلامة. سوي سوي. هيك يعني؟ يلا انا اكل. هيك. إيه. صار شاشة سوداء، هاي هيك مرة لخ. اه هاي. بعد مرة لخ. هيك. هم مرة لخ. بعد مرة. يلا يلا، انت سوي، انت بيدك، اي هذا هو. في مال هذا. سوي، okay. يعني يعني حلو الفيديو، زين، اخر شيء اخر شيء. Ha baby, s'jena një lately. Shku 2 muj së pam, edhe dhe i treti. Senet po ndrojnë të më koni njejti. Faj është jami, ama jo bash i kejti. Lejti shoqet që t'thojnë si jap lejti. Shpejti t'harrojnë si t'bojnë frer për veti. Mas leti i shkon mi dhonë fun ma para se me pas diçka ma shumë na.